كيف مراهق في الولايات المتحدة الأمريكية يقدر يسرق حساب شركة أبل؟ وليش يكون في جوالات ب500,000,000 ريال؟ وليش أيضا شركة سامسونج توقف سلسلة النوت؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم، ولا يفوتكم الحلقة والتفاصيل الكثيرة اللي نوعا ما صادمة فيها. أول شيء أبدأ بإنستغرام وخاصية ممتازة إنستغرام حتبدأ تطبقها. الخاصية بتمنع وصول البالغين لا المراهقين بشكل سريع. فحسب تقييم التطبيق 12 سنة بلس أكبر من 12 أمورهم تمام أنهم يستخدموا هذا التطبيق. لازم أأكد النقطة التالية: انستغرام مع الخاصية الجديدة تبعد المراهقين عن الكبار، بحيث أن الكبار يرسلوا للمراهقين رسائل مباشرة، تغرير وما تغرير وأشياء زي كذا، والمراهقين مو متابعينهم. هذا الأمر جاء حسب كثير من الطلبات، وواضح من المشاكل اللي كانت تواجه انستغرام من بعض المستخدمين الكبار اللي للأسف يتصيدوا المراهقين والمراهقات من خلال هذه الشبكة، ويصير يرسلوا لهم كلام أو تكست أو نصوص أو رسائل مباشرة. فالرسائل المباشرة حتكون تنبيهية للمراهقين إذا جتهم من الكبار، في حال أنه الكبار أصلا متابعين من هذول المراهقين. أمر جدا حسن، أتمنى لو على كل المنصات يتم تطبيقه بالطريقة هذه. نعرف أمرين: الصغار إن شاء الله يكونوا محميين والمراهقين يكونوا محميين على الشبكات الاجتماعية. الأمر الثاني إنه يكون في تحذيرات وحوكمة أفضل لوجود التواصل المباشر الخفي اللي هو دايركت مسجز في منصات التواصل الاجتماعي. المعضلة: مو كل الأطفال يلتزمون بالعمر الحقيقي عند تسجيلهم في المنصات، وأصلا إن هم يسجلوا في المنصات المفروض تكون عن طريق والديهم، فبالتالي يحطوا لهم العمر الحقيقي ويخلوا المحتوى اللي ما يناسبهم يبعد عنهم بشكل تلقائي. سناب كشركة تطلق بحث عن تطبيق سناب شات، وفي المملكة العربية السعودية بالتحديد. شيء رايق في البحث انه تطبيق سناب شات هو الرائد عندنا هنا من ناحية المشاهدات وكمية المتابعة، وايضا كمية الانفاق اللي تصير من الاشخاص والافراد على سناب شات، ونقدر نقول العمليات الشراء اللي تصير من خلاله من الاعلانات والدعايات الكثيرة. الشيء المفاجئ انه 90% من مستخدمين سناب شات في المملكة العربية السعودية اعمارهم من 13 إلى 34، ومن هذه النسبة حوالي 90% منهم يعتمدوا على تطبيق سناب شات في كل تعاملاتهم الخاصة بالرسائل والمكالمات على منصة سناب شات. شيء مفاجئ مع المراهقين أنه اعتمادهم بالكامل على سناب شات، فوجود أرشفة للنصوص وللصور والأشياء دي كلها ما هو بالشيء اللي مرة مهم معاهم. هذه لها وعليها عاد والله يستر. ولكن البحث موجود من سناب ووضح حجم هذا التطبيق الكبير عندنا في المملكة العربية السعودية. عالميا هواوي بتبدأ تفرض رسوم على تقنيات ال 5G التابعة للشركة، واللي هي تمتلك حقوق الملكية الفكرية حقتها. الأمر اللي حيخلي كثير من شركات العالم منها أبل وسامسونج وغيرها من الشركات تدفع رسوم لهواوي لاستخدام تقنيات 5G مملوكة من شركة هواوي. الأمر اللي أصلا يصير حاليا من شركة نوكيا وإيريكسون المالكين لبعض براءات الاختراع لتقنيات ال 5G، وبالتالي كل جهاز يستخدم هذه براءات الاختراع حقت نوكيا أو إيريكسون تقريبا يدفعوا على كل جهاز $7.5 حسب آخر إحصائية، وهذا المبلغ تدفعه الشركة المصنعة للجوال لنفس إيريكسون أو لنوكيا حسب البراءات وحسب الترتيبات اللي موجودة. فهواوي ردت الشكال من الولايات المتحدة الأمريكية بأنها تسوي حركة الرسوم هذه على تقنيات ال 5G، وتصير تاخذ بس $2.50 تقريبا على براءات الاختراع والأشياء اللي تستخدمها على كل جهاز. فهنا نعرف انه المنافسة برضه موجودة، وكمان الربح موجود لهواوي. ويا ريت بس ترجع الامور زي اول مع هواوي، ونشوف كذا رتم الاجهزة الكثير اللي يطلع في السنة وتكون مرة رايق، لانه الرتم انكسر وخرب يا جماعة. واكثر شيء خرب كسرة هالرتم حق اطلاق الجوالات النوت، وإلغاء جهاز النوت لعام 2021 بشكل رسمي حسب ما قال الرئيس التنفيذي لسامسونج مع اجتماعه مع المستثمرين. وضح أنه ما حيكون في جهاز نوت جديد هذه السنة فقط لسلسلة النوت اللي احنا تعودنا في شهر أغسطس أو في النصف الثاني من كل سنة يطلع لنا جهاز لها. وأيضا أأكد أنه رئيس سامسونج قال أنه سلسلة النوت لن يتم إلغائها. الناس اللي قاعدة تتداول انه تم الغاء السلسلة، لا يا جماعة ابدا ما تم الغائها. هو قال انه هالسنة ما في جهاز، السنة الجاية يمكن حيكون في خليفة الجهاز الحالي اللي هو الحين نتكلم على النوت 20 وسلسلته.
هذا أمر مرة كويس، نعرف أنه ما زال النوت موجود، أحسن من الفكرة اللي كنا فيها قبل ما يصير هذا التصريح منه، وأنه النوت حيلتغي وحيكون آخر جهاز موجود هذه السنة. بالعكس أحسن بالنسبة لي، خلي الجهاز يتأخر سنة بس يجيب لي تقنيات أفضل وأحسن. هنا أعرف أنه الرتم انكسر، بس النوت بيرجع بجهاز جديد ونسخة جديدة عام 22 بإذن الله بشكل مرة رايق. طب بس تتوقع هذه يكون فيها جست نق انه الاس 21 صار يدعم القلم، وكان في اشاعات انهم بيكسرون النوت، فيمكن يقول لك السنه هذه ما في شحون، الناس بينتظرونه ما ينتظرون، اذا لا اسحب، اذا يبغون يرجعون السنه الجايه. هذا ترى الازرق وكلام احمد هنا قاعد يسوي معي. ففعليا نعم ولا. اشوف انه لما نزلوا الاس 21 الترا مع القلم خلوا مجموعة من الناس يتبنوا هذا القلم والجهاز، ولكن ما في تبني ضخم اتوقع لهذه التقنية، وبالتالي تصريح رئيس التنفيذي حق سامسونج حيقنع الناس في الاس 21 الترا مع القلم اكثر، وايضا حيفسح المجال للفولد الجديد مع قلم، مع الخاصية دي تكون في النصف الثاني من السنة. والحين احمد لو شفنا التسريب اللي صار للاطلاقات، خلينا نجيبه هنا، هذا التسريب اللي صار للإطلاقات المتوقعة خلال السنة حقت 21. لاحظوا إنه في شهر 8 مو مؤتمر النوت، بشهر 8 مؤتمر FE، مؤتمر الFE هو اللي موجود في 8، يعني معليش الFE مع نفس هو سلسلة الاس 21 بس صارت FE. هذا الوضع مربك غريب، بس في نفس الوقت أحسه بين إنه الفئة هذه صايرة مطلوبة بشكل كبير، صح، صاير أسمعها كثير بين الناس، أخذت FE بالفعل. فالFE والدفع اللي سووه للFE شيء مرة مجنون. وأضيفه إلى ذلك لو نلاحظ إنه A22 برضه بيجي بتقنية 5G. أوكي، عشان أوضح هنا وين النقطة الأساسية. A32 5G سعره في المملكة 1100 ريال وكذا بالدولار، ممتاز. فهذا السعر يعني انه ال A22 عذرا حيكون ارخص بتقنية ال 5G، فيمكن سامسونج تنزل عن سقف ال1000 ريال بتقنية ال 5G. هالأمر ما كان موجود إلا من موتورولا عندنا في السوق السعودي، شاومي ما جت بشكل رسمي مع ال 5G بهذا السعر. فهنا نعرف إنه سامسونج مركزة بشكل كبير على ال 5G، وإنه بيجي بأجهزة بسعر أفضل وأرخص ومتوفر أكثر للناس. وهالسنة سنة انتشار لسلسلة ال A أكثر من أنها سنة تركيز على السلسلة البريميوم الراقية من سامسونج. وش رايكم بالتحليلات؟ أموري طيبة كويسة؟ أعطوني في نفس التعليقات وش رايكم بهذه الأمور كلها اللي قاعد أقولها. أنتقل للحكم اللي أطلق ضد المراهق في فلوريدا في الولايات المتحدة الأمريكية. وهذا المراهق كان هو وراء سرقة بعض حسابات تويتر لمشاهير العالم، منهم بيل غيتس وشركة أبل وأيضا بعض المستخدمين الآخرين. ومن خلال سرقته لهذه الحسابات أو استيلاءه على هذه الحسابات قدر ينشر تغريدات رسمية من هالحسابات تدعو إلى جمع البيتكوينز في أعمال خيرية. واللي ضبطوا الآدمي أنه قدر يستولي على ما قيمته 100,000 دولار أمريكي في وقتها من قيمة البيتكوينز، فالحين أتوقع أنها بالملايين صارت. الحكم طلع بسجن 3 سنوات له، مقابل أنه يعترف بالجريمة اللي هو سواها. وأيضا بيّنت التفاصيل حسب ما وعدتكم أول بعطيكم التفاصيل، بيّنت التفاصيل كيف قدر يسوي مسألة الاختراق. هي هندسة اجتماعية أكثر من أنها برمجة. وضح في اعترافاته انه قدر يقنع احد موظفين الدعم اللي موجودين عند شركة تويتر، وبالكلام انه هو اصلا من المقر والقسم الثاني حق نفس تويتر المخصص للدعم الفني والسياسات الاي تي والاشياء، شيء معقد. فقاعد يقنعه بانه نعم هو من هذاك المكان، ولما اقنعه عطاه وصول للامكانيات اللي كان يحتاجها هذا الولد عشان يقدر يستولي على حسابات في شركات كبيرة. الموضوع فيه برمجة، ولكن النقطة الأساسية الهندسة الاجتماعية من خلالها قدر بالفعل يفوز عليه. وهنا تنبيه للكل، أي واحد قاعد يشوف هذه الجزئية من الفيديو، يا جماعة ترى الهندسة الاجتماعية شيء موجود وينطبق على المجتمعات اللي فيها تلاحم أكثر من غيرها، لأنه باب المصداقية والثقة موجود عندنا ومطروح بين الدائرة القريبة حقتنا. ولكن الشيء اللي لازم نغيره في أفكارنا، الجوال، الجهاز الذكي، الموبايل، السلولر، وش سميتوه، هذا ما هو باب ثقة أبدا. فأي واحد يكلمني عليه ما يستحق الثقة أبدا. لما الشخص يسولف معاي وأسمع صوته ساعتها يستحق الثقة. إذا كان الشخص من خلال الشبكات حقت التواصل الاجتماعي أعطاني طلب أو طلب مني خدمة مو بعادته، ما يستحق الثقة. علي التأكد عشان ما أكون ضحية للهندسة الاجتماعية.
كافيار وكعادتها تجيب لنا الجوالات الغالية، وأطلقت كيلوغرام من الذهب ممزوج مع تقنية من التقنيات. فعندكم ذهب بسعر 90-80 ألف دولار ينوضع مع جوال ب$1500-2000، وبالتالي يكون عندكم منتج قيمته فوق 160 ألف دولار. كافيار أطلقت موقعها جوالات آيفون وجوالات سامسونج بعدد محدود 7 بس، ولكن كل واحد من هالجوالات في كيلوغرام من ذهب عيار 24 قيراط. وإذا اشتريتوا هذا الجوال بنسخه المحدودة سيتم إيصاله لكم مع حامل خاص، يعني نقدر نقول مع برايفت كارير يجيب لكم إياه، مو شركة شحن، لا شركة شحن خاصة تشيله عشان تجيب لكم الاستثمار الضخم اللي ب$500,000 ريال تقريبا. بل أيضا مع الجهاز، كون انه الذهب عيار 24 قيراط يعتبر ذهب ويك خفيف، يعني يتأثر بشكل جدا كبير، يجي غلاف معه، يجي كفر $500,000 ريال. ايش فينا انا اليوم الدولار؟ $500,000 ريال، ويجيب لكم كفر بلاستيك عشان تغطوه. اتذكر مره كاديلاك نزلوا سياره من الفئات العليا عندهم، كان يقول لك اذا اخذتها يجيك معها ايباد، ما قصرتوا. ومن جد تاخذ سياره يجي معها ايباد. واو، شكرا لكم. فاذا تبغوا تفاصيل عن نفس هذا الجوال الله يحيجنا. لا بس في موقع يمديكم تروحوا الموقع، معليش يا جماعه، بس بالفعل تخيلوا واحد يشتري بالمبلغ. الله يعين يا رب. ونهاية الحلقة كل حلقة أتمنى لكم نهاية أسبوع جميلة بإذن واحد أحد. إذا ودكم لا تحرموني من تعليقاتكم من التفاعل في الحلقة، لأنه يوتيوب قاعدين يتبعوا سياسة مرة غريبة. بل تخيلوا أنه 40% من اللي شاهدوا الحلقة هم أصلا مو مشتركين، وأكثر المشتركين ما قاعد يجيهم تنبيه أصلا على الحلقة. فالله المستعان يا رب العالمين. ويظل حستمر بإذن الله أنا والفريق في إعطائكم الفقرات التقنية والأخبار التقنية بحلقاتها المستمرة من أول بأول بإذن واحد أحد، مع لغة الإشارة توك تدري، وأيضا مع الترجمة العربية والإنجليزية. فالله ينفع بنا أجمعين يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن الله.